السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هشام محمد يحييكم من جديد. من البداية يا رجالة، الفيديو ده شديد بلس 18 وهوريكم كم بلوى هتعرفكم قد ايه احنا في أسوأ حقبة تاريخية مرت على مصر، وقد ايه حالة الانفلات الأخلاقي اللي موجودة في بلادنا دي وصلت لحد غير مسبوق وغير معقول. مش عايز أطول عليكم في الدخلة دي، لكن بجد الحلقة مختلفة جدا جدا جدا. انت بتفرجينا على ايه بالظبط؟ بتفرجينا على غسيلك، ولا بتفرجينا على صدرك، ولا بتفرجينا على وراكك؟ وايه هو اللي يرجع زي زمان؟ خلاص يا قلبي، انت كرمشتي وسوقك وقف. فطبعا ما لقيتيش فايده، فقلت اعمل فيديو اعري فيه لحمي الرخيص، عل وعسى اكون مرغوبه او في حد يعبرني او يبص عليا. لكن انت لحم رخيص ما عادش ليكي لازمه. بتفرجينا على ايه؟ بتفرجينا على لحمك، بتفرجينا على صدرك، بتفرجينا على اوراقك، بتفرجينا على فخادك. طب ايه ما رايك انهم معفنين وما عجبوناش؟ يا ولد انت خبيث. استعدوا بقى يا اخوانا، حابب اعرفكم على اكبر عرس عين وقعت عليه في حياتي، وعلى اكبر لبوه ممكن تشوفوها في حياتكم، اللي بالمناسبه هما الاتنين في السجن حاليا، ده لو ما كانوش طلعوا يعني. استعدوا بقى للاستاذ اسامه، اكبر اريال في الوطن العربي، والياسمين هوهز. اول حاجه، انا ماليش اي اكونت على التيك توك، هو ده اللي هو فيه. استعدوا بس للهانم دي عشان ليها كام فيديو معانا. تعالوا نشوفوا اول فيديو ليها بس. انا بدور على فيلم ابيح اتفرج عليه بجد والله، عشان مفيش رجاله. الهانم بتقول مفيش رجاله. لا، في رجاله يا قلبي، في رجاله وفي رجاله حره كتير، لكن انت فكرتك غلط بس على الرجاله بسبب الاريال اللي بيصورك، اللي انت المفروض مراته وقابل على نفسه انه يطلقك بالمنظر الزباله ده. البلاد مليانه رجاله، خليكي بس مع الاريال العرس اللي بيصورك ده، واحنا هنوريك رجاله اكتر واكتر. تعالوا نشوفوا البلوه دي ونشوفوا لها فيديو تاني، هتتفاجئوا وما خفي كان اعظم. يا عم بس ما تصورش. ايه ده؟ ما تصورش بقول لك. لا، هنا هو مش بيصورك انت خالص، انت سحنتك اصلا السد النفس. هو بيصور يور اس، بيصور يور بوسي، بيصور العده، بيصور المصلحه بتاعتك اللي هو كعرس وكاريال قرر يتاجر بلحمك كده، عل وعسى انه ياكل لقمه عيش. هو يعني بيصورك من وراكي، ما انت شايفه التليفون وشايفه الكاميرا. بتسعوا علينا ولا بتسعوا على نفسكم ولا بتسعوا على الناس ولا بتسعوا على ربنا مثلا يعني؟ ما تيجي. يلا. عايزة كام؟ كام؟ حضرتك بتدفع فلوس لمراتك عشان ولا حضرتك بتعرفنا السعر بتاع الهانم؟ لا شوفي انت اللي لا، اللي حددي. 500 كويس؟ يعني ليلتها ب 500 ولا ب 1000 ولا ليلتها بكام؟ الفيديو ده ملوش غير معنى واحد بس، ان ده اعلان لشقة دعارة. فالاريال صاحب الشقة وصاحب الهانم اللي هو المفروض بيبقى ماسك الفوطة وبيقطع تذاكر، بيقول ان ال 500 قليلة، فهي 1000 جنيه 2000 جنيه. انا راضي ذمتكم الكلبة اللي معسفة دي يدفع فيها 3 جنيه ونص، وطبعا مش هيعمل معاها حاجة زي كده غير كلب، في وجود الاريال اللي واقف بيصور واللي جابل على نفسه كده. الباشا اللي اسمه اسامه، الاستاذ اسامه والاستاذه ياسمين قرروا يعملوا اعلان مدفوع الاجر لشقة دعاره هم بيديروها. الفيديو ده ملوش معنى تاني غير كده بس، لا يقبل اي معنى اخر ولا ليه اي معنى تاني. انت بتعمل اعلان لشقة دعاره، لا اكثر ولا اقل. يا بطل سيبني في حالي. عايز ايه؟ بص مالك بتطلعي تنزلي ليه كده؟ المرجيحه مش عارفه. وبيواصل الباشا الاريال والهانم اللبوه بيواصلوا الاعلان المدفوع الاجر، يوروكم اوضاع المرجحه اللي هي قاعده. الفيديو كله ايحاءات جنسيه وواضح وصريح. اللي مش مستوعبه ومش معدي في دماغي لحد دلوقتي ان في عرس قابل على نفسه ان يطلع مرته او ايا كانت. انا حاسسها والله في الاخر حاسسها مش هتطلع مرته، يعني هتطلع واحده شقيطه او واحده متجوزه عرفي بيقضي معاها يومين كده. لحم رخيص. قابل على نفسك انك انت تطلع بالوضع ده، وقبلت على نفسك انك انت تطلع في فيديو معاها. يا عرس يا معرس يا جاي من صلب ني، لا يمكن يكون اللي خلفك راجل، ولا يمكن البطن اللي شالت في واحد زيك انت تكون طاهره. وطبعا ده كله ينطبق حرفيا برضو على الهانم اللي معاك. اللي زيكم في الصعيد عندنا هنا بيبقى مسخ صعيد
الصعيد اللي انت واللبوه اللي معاك دي لسه مهلفطين عليه، وبتقول مش كل الصعايده. انت صعيدية؟ اه. لا بس الصعايدة جامدين قوي. الصعايدة أشرف من أي كلب فيكم، الصعايدة أشرف من أي حد في الدولة دي كلها. وقطع لسان اللي يجيب سيرة الصعيد، ولا يجيب سيرة مرة من الصعيد، ولا يجيب سيرة بنت من الصعيد. جزمة أي واحد من الصعيد بيك وبعيلتك وبناسك وبأهلك وباللي يشدد لك. بروق المطبخ. ليه؟ عشان مش لاقي حد يجي يروق. طب ما اجي اروقك انا. انتوا بتفرجونا على الشقة ولا بتفرجنا على الهانم؟ يعني مرة على المرجيحة ومرة في الانتريه، وادي النهاردة المطبخ. وكمان يا عرس يا اللي مش مالي عينها بتقول لك ايه؟ بتقول لك والنبي كمان المطبخ، روق انت المطبخ وبعد كده انا هروق عليك او انت تروق عليها. انا شايف انكم انتوا تجيبوا واحد يروق عليكم انتوا اتنين، لان اللي معاكي ده عنز ملوش اي لازمة، لا يغني ولا يسمن من جوع. وانتي بمنظرك ده، وطبعا اللي من عينتك واللي واخداها شغلانه بتبقى مفوت. ايه مالك؟ هو مقاسه كام؟ هو ملوش مقاس. ولا 20 واحد يسدوا معاها، لحم رخيص زي ما قلت لك. الزبالة عاملين رجال على الحالة وانا سايب. ندخل على مين بقى؟ على واحد مقضي ليله حمراء مع لابوتين، فقرر يغفلهم ويصور بالتليفون بتاعه ويورينا انه هو يعني جامد، او الهانم حرقته في قرشين عفايفه قال علم عليها بمقطع فيديو. مبدئيا كده يا اغبى اخواتك، انت صورتك وشكلك ظاهرين في المرايه، دي اول حاجه. تاني حاجه الصنف ده من النسوان ولا يفرق معاهم لو صورتها عريانه، لو نزلت تصوير بتاعك ده كله على النت على الميديا ولا يفرق معاه. الناس دي ارخص مما تتخيل واسفل مما تتخيل. انت زاني وهم زناه، وبشر الزاني والزانية بفقر ولو بعد حين. اتشرد اتغرب تطلع تنزل، انتوا اقذر من بعض. لحم رخيص ملموم عليهم كلب زيهم. يقول لك اذا بليتم فاستتروا. الحاجة دي اذا ربنا بلاك بيها ووقعت في ذنب زي ده ما تجهرش بيه يا اغبى اخواتك. سترك ربنا، استر نفسك واستر اللي معاك. مش تطلع عامل فيها اسد وفاكر نفسك متداري يا غبي، ما انت ظاهر في المرايه قصادنا يا حمار. ولا بالكيلو ولا بالجرام، وحش الكون بطل الابطال، خربش على الكلام. ايه هو بقى اللي هو لا بالكيلو ولا بالجرام؟ وايه خربش على الكلام الكلمه اللي بتختمي بيها كل الفيديوهات؟ انت حرفيا ما يا بنت الاحبه احنا هنستعبط. ما الكل عارف يا باشا اني بتاع الدعارة. بالظبط كده. وعدى نفسك مرة او ست حلوه فانت غلطانه تماما تماما. الاحجام العائليه اللي عندك دي وكم الدهون اللي في جسمك ومنظرك وبوزك اللي عامل زي فتحه الورن دي، الورن ده حاجه بتعيش في الترع عندنا احنا في الصعيد للي ما يعرفوش. يعني انت حرفيا زي الورن، زي سحليه، كلبه بلدي. انت اساسا في سوق الستات ما يدفعش فيك 20 جنيه. انت كلبه معسفه في موسم التكاثر. عندنا في الصعيد لما يبقى موسم تكاثر كده وفي كلبه، الكلبه دي تصور انها بتبقى جره مليون كلب وراها هيبوظوا زرع الناس، وبتقوم خناقه على مع الكلاب دي كلها عشان مين هيفوز بالكلبه المعسفه. ما بترساش الخناقه دي على حاجه، بترسى على انهم كلهم هيتكسروا مع الكلبه دي. فاذا كان في تفاعل على صفحتك او شايفه نفسك حلوه انت غلطانه. احنا كمصريين وكرجاله اي حاجه فيها الروح وفيها تاء التانيث في اخرها كده ما بنقولهاش لا. والله لو مكرمشه وعندك 100 سنه وعرضت طرف كتفك كده هتلاقي تفاعل، لكن اوعى الظن انك انت ست خالص. انت حاجه تنفع في وقت الزنقه كده بس، لا اكثر ولا اقل. ده عالم صايع يابا. لو عجبكم الفيديو ما تبخلوش علينا بلايك وشير واشتراك. استودعكم الله، السلام عليكم.